انا حبيت juste العباد هذوما اللي قاعدين يعطيو في critique على l'équipe nationale، l'équipe nationale au niveau نتاعها ضعيف برشا، فهمت؟ باش يبداو يعرفوا بال l'entraîneur نتاعهم كيف كيف، على خاطر انا je m'en fous. تو اللي عشتو c'est un cauchemar la CAN و je regrette اللي مشيت لها la CAN، على خاطر le niveau. علاش؟ niveau entraîneur ضعيف ياسر، تعب برشا، tactiquement catastrophe. معناتها انسان كي يجيك قبل الماتش ولا النهار قبل الماتش باش يعمل théorie، باش يهبط l'équipe، باش يقول للناس كيفاش تقف، ما يعرفش يكتب في التابلو. كيفاش انت entraîneur نتاع كره ما تعرفش توقف جواراتك على ال terrain، ما تعرفش هذا وين يلعب؟ ما عندناش des consignes en gros، ما عندناش des consignes كيفاش باش نلعب. Secundo معناتها hygiène de vie نتاع برشا جوارات، مانيش باش نسمي، catastrophe. نجمش تلعب في niveau Coupe d'Afrique، باش تلعب contre ال Côte d'Ivoire ويا توري ما نعرف شنو، وانت راقد ال4 نتاع الصباح، و à part شنو قاعد يصير في البيوت من. C'est catastrophe، c'est catastrophe. انا عشت cauchemar في l'équipe nationale.